بسم الله الرحمن الرحيم. فراخ بلدي فلاحي ما شاء الله. وانا لازم احط لكم الاكل عشان تجروا وتقيصوا. فراخ بلدي فلاحي اهو ما شاء الله عليه. اسد واقف في الصورة ما شاء الله ما شاء الله. ديوك شامورت وبرابر فلاحي جميلة. ديوك شامورت ما شاء الله ما شاء الله. اتنين رومية الحمد لله بعنا واحد منه. بط بلدي فلاح وبط سكوفي اهو. سكوفي اهوت وبلدي فلاح ابو وش احمر ده 3 ذكور اهو. نتي بلدي ويز. عندنا 5 ذكورة ويز 3 ذكورة وانتيتين ما شاء الله ما شاء الله. ادي دي كرومي اهو ده 7 كيلو الا ربع. والاسد ده 7 كيلو وربع. بعنا 5 كيلو ونص 5 كيلو 600. عندنا كمان كتاكيت. يا جمال الكتاكيت ما شاء الله عليه ما شاء الله. عندنا 40 كتكوت حجز سريع ما شاء الله ما شاء الله.